مع أزول فلاو. مرحبا بكم في بودكاست حديث ومغزل اللي غنناقشوا فيه قضايا ومواضيع كتهمنا وكتهمكم من وجهة نظرنا ومن وجهة نظر المجتمع. معكم أسماء ومعكم سميرة. مرحبا بكم في اول حلقه من بودكاست حديث ومغزل. في هذه الحلقه غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي بالنسبه لينا سو انتريستينغ، يعني مثير للاهتمام. هذا الموضوع هو الجمال اللي غادي يتقسم لتو بارت. ذا فيرست بارت غنهضروا فيه على الجمال، مفهوم ديالو والمعايير ديال الجمال. وفي السيكند بارت غنهضروا على واحد الحاجه اللي سميتها البريتي بريفيليج، اللي هي الامتيازات اللي كتكون عند الاشخاص اللي زوينين. Beauty is what your mind perceives from what you see. It's something natural, something that it comes from the inside. When you see something like the birth of a child, when you got your baby and you see it for the first time, that's amazing and beautiful. I don't even know. I couldn't explain what beauty is to me, but I think it's just appreciation for like everything in general, just like life. اشنا هو الجمال بالنسبه لك؟ الجمال بالنسبة لي هو صراحة سؤال صعيب بزاف صعيب، حيداش الجمال بحال قلتي في different ways. يعني كاين مثلا الجمال ديال الجسد، كاين الجمال ديال الروح. ماهاش بالنسبه لي الجمال الاهم، حيت واخا تشوفي الانسان الجمال ديالو خارجي، ولكن ديما داك الجمال الداخلي كيعكس الجمال الخارجي. يعني وقت ما كتشوفي واحد الشخص اللي الروح ديالو جميله، فاكيد كينعكس عليه. اين واحد فيهم اللي كيبان لك هو اللي كيمثل الجمال ديال بصح الداخلي. واخا هادشي ماشي زعما كنحاول انني ندير راسي الجمال الداخلي لا شي ولكن راه واخا كتشوفي الانسان زوين في برا، ولكن ملي كتعاشري داك الشخص وما كانش عنده داك الجمال الداخلي، يعني ما كانش عنده ديك الروح زوينه، ما كيبقاش يبان لك داك الجمال الخارجي، ما كيبقاش باقي يبان. هذه انا بالنسبه لي حقيقه صراحه ومجربه. ولكن اول حاجه حنا زعما كتعجبنا ولا كتعجبنا هو الجمال الخارجي، ولكن اللي بزاف كيبقى هو الجمال الداخلي. يعني الشخصيه ديالك، الروح ديالك كيديرها، واش ايجابي، واش انت ايجابي في الحياه ديالك. انا بالنسبه لي، انت شنو هو بالنسبه لك الجمال؟ انا صراحه كيبانوا ليا بجوج. المهم يقدر الا قلتي لي شنو هو الجمال، نقول لك الجمال الخارجي والجمال الداخلي بجوجهم في نفس المرتبه. حيت انا مثلا الا شفت شي حد، فاول حاجه كنشوفها ولا اول حاجه كتعجبني هو الجمال الخارجي ديالو. كيفاش انا غنعرف بالشخصيه ديالو، كيفاش غنعرف الجوهر ديالو كي داير. ولكن نفس الحاجه ملي كتعاشري شي حد وكتلقاي باللي عنده صفات خايبين، كيمشي داك الجمال الخارجي. ونفس والعكس صح. والجمال ماشي غير فقط في الاشخاص، الجمال في كل شيء بالنسبه لي في كل شيء. يعني تشوفي الطبيعه، الجمال، الطبيعه، الماكله الجمال الميوزك، كل شيء شحال الامور. ايما انا بالنسبه لي هذاك الجمال يعني في كل حاجه والجمال ديالها. كما قلنا اول حاجه كنشوفو هو الجمال الخارجي، يعني المظهر الخارجي ديال الانسان، الشكل ديالو، الملامح ديال الوجه ديالو. فما يمكنش لينا نعرفوا الجوهر ديالو ولا الجمال الداخلي ديالو في اول مره. زعما داكشي علاش العالم خلى هاد الجمال الخارجي ولا المظهر الخارجي يكون اهم من الجمال الداخلي. الانسان دار واحد المعايير باش انك تسمى جميل في مظهرك الخارجي، المسمات بمعايير الجمال. ولكن اش كنعنيو بمعايير الجمال؟
اشنا هما هاد معايير الجمال. كي قلنا معايير الجمال اللي كنعنيو بها انه هما دوك الصفات اللي الا كانوا عندك كل ما كانوا عندك راه كتسمى كتسمى زوين. زوين. وهاد معايير الجمال اللي كنسميوهم ايضا مقاييس الجمال او علامات الجمال كيختلفوا من زمان لزمان. يعني المعايير الجمال ديال الماضي ماشي بحال ديال دابا، أيضاً من مكان لمكان. كيختلفوا من مكان لمكان. وغالبا هاد معايير الجمال كتقسموا 3 ديال الاقسام. عندنا الشكل وعندنا اللون وعندنا الوجه. يعني غادي نهضروا على الشكل اولا ومن بعد غادي نهضروا لكم على اللون وغادي نهضروا على الوجه. نقدر نقولوا 2 اقسام ونقدروا نقولوا 3 حيت اللون يقدر يكون يجي مع الوجه. لون البشره اول حاجه غنبداو بها هو الشكل. اذا شنو هو داك المعيار اللي ولا شنو هو شكل الجسم تالي بالنسبه للمراه؟ هو اول حاجه كاينين بعض العيالات كيسحب لهم الا كنتي غليظه راه كتعجبي الراجل، ولا كنتي وكاينين اللي كيقولوا باللي الا كنتي رقيقه راه غتعجبي الراجل، ولكن الراجل هو فطريا كيعجب واحد الشكل اخر يعني بدون لا وعي حيت هو صياد بالفطره. الرجل صياد بالفطره. دونك خصو يعرف الفريسه ديالته. داكشي علاش شكل الجسد المثالي عند المراه هو شكل الساعه الرمليه. كيفاش كتكون هاد الساعه الرمليه؟ الساعه الرمليه مثلا نقول لكم الشكل كتكون عريضه في الكتاف والخصر ديالها كيكون صغير ومنطقه الحوض او الورق كيكون كبر. يعني بحال الا قلتي منطقه الخصر كتكون صغر من منطقه الحوض. هذه هي الساعه الرمليه وكتسمى حتى الكوكاكولا شيب، يعني بحال هذيك القرعه ديال كوكاكولا. والسبب اللي كنشوفوا ان هذا شكل الجسم كيعجب بزاف الناس هو يعني نشوفوا من نظره الرجل. واخا كنشوفوا ان هذا الشيء غير مهم، ولكن حنا علميا من نظره الرجل ملي كيشوف الشخص او المراه عندها داك الشكل الجسم فملي كينجذب ليها هو العقل الباطني ديالو او اللاوعي ديالو كيقول ليه ان هاد المراه هذه راه غادي تكون قابله للانجاب وعندها خصوبه عاليه. حتى علميا راه مثبته ان هي كتكون عندها واحد القابليه ديال الانجاب يعني عاليه وكتكون عندها خصوبه ايضا عاليه على حسب واحد الدراسه. هاد الدراسه قامت بها واحد الدكتوره سميتها جين بوفيت متخصصه في الايفولوشنري بيولوجي اللي هو علم الاحياء التطوري في جامعه ستوني بروك بنيويورك، اللي قالت فيها او اللي اثبتت فيها هاد المعلومه اللي قلنا ان المراه يعني ملي كيكون عندها داك الجسم ديال الساعه الرمليه اذا فهي عندها واحد الخصوبه عاليه وكتكون عندها واحد القابليه للانجاب عاليه. يعني ما كتكونش عندها بزاف ديك الخطوره انها تسقط الجنين ديالها. وفعلا حيت كاينه واحد الحاجه سميتها اصلا نفس الحاجه سميتها الويست هيب ريشيو، يعني نسبه الخصر الى الورق، هو كيتعتبر مقياس للسمنه. كيعتبروه باللي هو مقياس الحاله الصحيه ديال الشخص وخصوصا ديال المراه، حيت قال لك باللي المراه اللي عندها محيط الخصر زايد ولا اكبر على محيط الورق كيتعرضوا لمخاطر صحيه اكثر من هادوك العيالات اللي الاجسام ديالهم بحال الساعه الرمليه او الاجاصه. هما في هذا المقياس السمنه دخلوا فيها حتى شكل الاجاصه. بالنسبه لهذا الشكل الساعه الرمليه هو الشائع بالنسبه للعالم كله، هو الشكل المثالي. ولكن الا مشينا مثلا لكوريا فكنلقاو باللي فعلا خص المراه يكون عندها شكل الساعه الرمليه، ولكن خصها تكون رقيقه. هما في كوريا عندهم معايير جمال اللي صارمه وقاسيه بزاف. هما كيقول لي خصك ما تفوتيش 50 كيلوغرام، ولكن في نفس الوقت خص يكون عندك ديك الساعه الرمليه، ولكن في نفس الوقت ما خصكيش تكوني غليظه، خصك تكوني رقيقه. يعني مستحيل. فهمت؟ هو صعيبه الا كان الجسم ديالك مثلا ماشي بحال الساعه الرمليه، يعني مثلا كان الجسم ديالك مستقيم هكا صعيب شويه. يعني ضروري خصك تكتسبي شويه ديال الوزن باش انك يكون عندك داك الجسم.
ولكن هما خصهم تكون رقيقه. مثلا من معايير الجمال عندهم هو ان المراه خصها تكون رقيقه. رقيقه ما امكن، رقيقه ما امكن. رقيقه كل ما كنتي هو هذاك. اما في المغرب العكس تماما. كل ما كنتي غليظه في المغرب كل ما كنتي اجمل. اكيد راه ماشي ما كنهضروش على ما كنعموش. ماشي ما كنعموش، ما كنهضروش على الاستثناءات. اها كنقولوا عامه فعلا ماجوريتي. يعني كاينين الناس اللي غايقولوا لك لا حق انا ما كتعجبنيش شي وحده غليظه، وكاينين اللي غايقول لك انا ما كتعجبنيش شي وحده رقيقه، ولا كيقول لك انا ماشي مهم عندي تكون عندها هادوك استثناءات. ولكن كنشوفوا يعني الشائع او المتداول، يعني داك الشيء اللي كاين بزاف. ففي المغرب كنشوفوا باللي المراه خصها تكون غليظه، وكل ما كانت غليظه بزاف كل ما كانت مزيانه. ماشي داك الغولد زعما، حيت كاين فرق ما بين السمنه، يعني السمنه اللي خايبه وكتعتبر مرض، وكاين فرق زعما ما بين هذاك الغولد يعني كاين كتكون اللي مشكله حنايا هنايا كيوصلوا لواحد الحد اللي كتكون سمنه مفرطه، كتوصل لواحد الحد اللي بنادم ما قادش باقي ينعس، وما قادش يتمشى. ما قادش يتمشى، ملي كيدير الخدمه ديالو كتلقاه ديما عيان. هذيك خطر. هذيك خطر بزاف. اما عادي انسان ما يهتم بالصحه ديالو. ولكن حنا في المغرب ملي كتشوفي واحد الشخص كيفرض على مثلا شي امراه خصها تكون غليظه عادي تزوج بها، والمشكله كتلقيه خاطب هاد البنت هذه، ولكن لا كيمشي حتى كيخطبها وكيبدا يفرض عليها القوانين ديالو. لا حكا خصكي تكوني غليظه، لا حكا بيضي شويه وجهك، لا حكا كدي شويه حجبانك. يعني الا ما كنتيش مثلا شتي ديك انت مثلا الشخص كيعجبو شي واحد يكون غليظ، ما تمشيش عند ديك الانسانه اللي رقيقه وتكرهها في حياتها. حيت مثلا ماشي كاع البنات عندهم ديك قوه الشخصيه انهم لا ما يتسوقوش، ماشي شغلي انا غنبقى كيما انا عجبني راسي رقيقه. حيت ملي كيسمع مثلا كيجي شي واحد يخطبها وتسمع منه باللي خصك تكوني غليظه، خصك تغلاضي شي شويه، انت رقيقه مالك ما كتبانيش هكا، ف كتولي تبغى دير اي حاجه باش تغلط. والمشكله كتلقيهم كيستعملوا شي امور اللي خطر على الصحه ديالته. ماشي غير خطر، كيقتلوا. ملي البنت كتشوف ان يعني هذا الشخص هذا ما عادش يقبل بها الا انها خصها تغلط مثلا، وكي قلتي انهم كيغلطوا باي طريقه، يعني كيستعملوا اي طريقه. يعني مثلا شي بعض المرات كتلقاي مثلا هاد البنت شتيها اليوم غدا اش من سيمان الله يهديك، كتشوفيها اليوم بعد غدا مبالغه شي شويه، ولكن راه في وقت خيالي كتلقايها غلاضت البنت. كاين كيستعملوا شي امور اللي خطيره على الصحه. منها اهم حاجه اللي المهم كلشي كيعرفها هي دردك. هذاك دردك انا كيسحب لي عشوب. انا فلو كيسحبني عشوب. دردك راه فانيد وماشي مرخص به. واخا كاين بعض المرات كيشريه في الصيدليات، ولكن ما عرفتش من النوع ديال الصيدليات. المهم الصيدليات كيشريوه كيشربوه. عرفتي راه قريت في شي قصص ديال البنات اللي استعملوا. قالت لك وحده 6 الحبات اللي كتاكل في النهار، قالت لك حيت انا بغيت بالزربه، بغيت نغلاض بالزربه وخرج عليها ديال بصح. قالت لك ندمت حيت مرضات ديال بصح. المشكله ان هاد الدردك راه كيتعطى الابقار. واش دير ماشي حتى قضيه بقرا، واخا ماشي مشكل يعطيو البقر، كلنا حيوان غير الفرق في العقل. ولكن خطير على الجسم ديال الانسان. راه كاين خصوصا ملي كتاكله بواحد الطريقه اللي لا عقلانيه، وبواحد الطريقه اللي ما مشيتيش عند الطبيب، ما مشيتيش سولتي، ما مشيتيش خديتي النصيحه ديالو وما راقبكش انك كيفاش تغلطي. غير الدواء مثلا، غير الدواء بسيط خصك تشوفي الطبيب يقول لك شحال تشربيه، امتى تشربيه، امتى تقطعيه، واش الدواء جاي معاك ولا لا. المهم كاين بعض البنات كيجيبوا داك الدواء ما عارفين لا منين جاي لا من مصاوب، وكيصرطوا فيه كياكلوه
وكيشربوه يعني بكميه كبيره لا واعي. والو يعني ما بحال الا كتهزي شي حاجه وانت ما عارفاهاش وكتدخليها للجسم ديالك، يقدر يضرك، يقدر يقتلك، يقدر تخرج فيك شي عجب. ضروري تخرج فيك شي وراه كاينين بنات اللي ماتوا بهذا الشيء، ماتوا بهذا الدردك. حيت مثلا كاينه بلا دردك، كاينه اللي كتجيب الدواء ديال الاعصاب، حيت كنعرفوا بلي الدواء ديال الاعصاب كيغلط. وكاين اللي كيشربوه بكميه كبيره حتى كيوليو غلاض كيخرجوا على الاعصاب ديالك، وكيخرجوا على ريوسهم. كاين سمعت واحد الحاجه كتستقي مريض الاعصاب باللي كاين اللي كياكل الدواء ديال الربوه، الله ملي كتاكليه كيخرج فيك الربو. راه كاين اللي كياكلوا شي حوايج ما عرفت فكر شويه راه كيقول لك الدواء ديال هاد الحاجه ما تشربيهش غير على واحد الحاجه اخرى، فما بالك انت تبقاي تشربي فيه باش تغلاضي وتخرجي في راسك شي عجب اخر. راه كتمرضي بالقلب، كتمرضي ولنفرض كاع انها غلط، راه تخرج على راه ضروري غادي تخرج على بحال قلتي غيتوصل واحد المده ملي تكبر مثلا 40 عام لفوقك، راه غير رجعوا لي هذوك الاعراض. الا ما جاتكش من هنا ل5 سنين غادي تشكل في الربعينات ديالك. المهم كاينين مواد بزاف اللي كياكلوهم البنات باش يغلاضوا وخطيرين على الصحه بزاف، ولكن الانسان ما واعيش حتى ما كاينش بنادم. يعني الانسان ما كيقولش زعما ما كيقولش راه يقدر داك الشخص غيأثر في هذه الهضره، ولا حيت بلا الرجال كتلقاي العائلات هما بريوسهم مثلا شي وحده غليظه بخير، يعني الصحه ديالها عاديه ماشي غليظه بزاف، كتلقى شي وحده رقيقه وكتبقى عليها اويلي واش راه شويه اللي بقى لك ما غتبقايش تباني. اسمعوا بيقولوا بصح ما كيبانش، كاينين شي القاب من كثرة السم ديالك ما بقيتيش زعما ما كدير فيك الماكله والو. كاينين شي حوايج ديما كتقوليهم للشخص كيأثروا فيه، واخا يبقى شاد فراسو صابر وهذاك غيأثروا فيه في الاخر وغيقلب على اي طريقه يغلاض بها. كاين ايضا في الصحراء هذه القضيه هي ديال الغلط 100% كاينه في الصحراء، يعني بحال قلتي من التقاليد ديالهم في جنوب المغرب وحتى في موريتانيا. كاينه في موريتانيا الا سولتي مثلا اي واحد قلتي ليه اش كتفضل مثلا واش المراه الغليظه ولا المراه الرقيقه، غيقول لك المراه الغليظه. داكشي علاش كيديروا واحد العمليه اللي هي كتسمى عمليه تبلح او عمليه البلوح، يعني هي بحال قلتي عمليه تسمين الفتيات. هاد العمليه على حسب كل شخص، كان مثلا البنات كيبداوها من 5 سنين ولا 6 سنين. اشنو كياكلوا؟ ماشي هما كياكلوا، قولي كيفرضوا على البنت تاكل. كتاكل مثلا ملي قلبت عليها كتلقاي قال لك كتشرب 40 لتر من حليب الابل. واخا صراحه الحليب الابل زوين، ولكن راه بزاف كميه ما غير شربتي الماء غير هكاك صافي تقهمي. وقال لك 2 كيلوغرام من الدخن هو إلان. تبارك الله. وهذا إلان كيكون مخلط مع كوبين من الزبده. ما شاء الله تقهمي انت يا اختي. تبارك الله. هو خير، ولكن راه كل يوم قال لك 10 أرطال من المواد النشويه المتنوعه. هذا الشيء كلشي مزيان، ولكن راه كميه كبيره ويوميا. وهذا الشيء بالنسبه للبنت اللي عندها 6 سنين فقط. اما البنات اللي كبار راه كيزيدوا ليهم الكميه. علاش كتزاد الكميه؟ بحال قلتي المعده ديالهم كبرات، كل ما كتزيدي المعده ديالك كتكثري في الماكله، كل ما المعده ديالك غاديه وكتزاد. ما بقايش تحكمي في راسك، ما كتكمليش باقي في راسك، غاديه وكتزيدي في الكميه. ديما كيجيك الجوع. لا ما هادشي ما قليل، هادشي قليل. راه غير بالنسبه لينا حنا اللي كناكل هكا، راك ملي كتصفي المعده ديالك كتكون محلوله، راه كتبقايش تحكمي في راسك. ويلا رفضات، حيت حنا قلنا ماشي كياكلوها لخاطرهم، كيفرضوا عليهم. حيت مثلا الا قلبتوا شفتوا شي فيديوهات
راه نحطوها لكم في الديسكريبشن. غتصدموا. بنت عباد الله ديال 6 سنين 7 سنين كتبكي كتبكي، ما باغاش باقا تاكل والو، ما خلاوهاش. و الا مثلا رفضتي انك تاكلي زعما يخليوك، كنظنش. مستحيل. فهمتي جايه تغلاضي. ماشي انت جاي تغلط، جابوك جبناك تغلطي. جبناك تغلاضي. المهم ملي الا رفضتي انك مثلا تكملي الماكله، فعندهم واحد الحاجه سميتها ازيار هو جوج خشبات، واحد الجانب منه مربوط بواحد الشريط جلدي، كتدخل رجلين البنت، رجل البنت كتدخلوا الوسط داك ازيار وكتضغط عليه. تما كتقولي لا باش ناكل كتضغط عليه. وانت تخيلي مثلا داك الالم راه غتاكلي بزز منك. شفت واحد الفيديو ما تكملي داك سميتو تمشي ديك رجليك. واحد الفيديو ديما كنرجع ليه كنتفرج فيه في موريتانيا، ديال بنت صغيره راه تكون عندها شي 4 سنين هكاك، كتاكل تا خرج ليها الدم من النفها، انت كترعف. هزتها صافي امها ومسحات ليها وداتها. واحد سولوا واحد الراجل في داك الريبورتاج وقالوا ليه علاش نتوما كتختاروا زعما كتفضلوا المراه الغليظه. اول حاجه قال لي بلي المراه الغليظه كيكون بحال الا قلتي كابره في الخير وفي الكرم والمراه الرقيقه لا كتبان بحال الا كابره في الفقر وما عندهمش وما كتاكلش ما كتهلاش في راسها. وقال السبب الثاني اللي هو باش تقدر ترفد ملحفتها، يعني باش تقدر تلبس الملحفه، حيت خصها تكون شي شويه غليظه. المهم خصها تكون باينه. والسبب الاخير اللي هو كتكون مزيانه في الفراش. ايضا كيقولوا لك ان المراه الغليظه كتكون بشوشه اكيد. وفي الدول الاخرى كيكون حتى على الرجال كيكون عليهم الضغط بالنسبه للشكل الجسد. بحال مثلا الشكل المثالي اللي ولا ديال الرجل مثلا اللي هو داك الشكل الروماني، الشكل الجسد الروماني اللي كيكون عنده هذاك عريض الكتفين والجسد ديالو عريض شي شويه، وفي التحت كيكون على شكل في. واكيد واحد الحاجه abs قال لك either you have 6 pack or die. وكيقولوا a bigger arms makes a better man. يعني كتفين عريضين كيبينوك رجولي. بحال حنا هنا في المغرب ما كاينش بزاف داك البريشر، ما كاينش داك الضغط على الرجل يكون عنده سيرتن. وحاجه اخرى بالنسبه للرجل خصو يكون طويل. وثاني معيار من معايير الجمال اللي هو اللون. personally ياك ما كنشوفوش مهم، ولكن باللي درنا الريسيرش ديالنا شفنا انه كيقولوا هو معيار من معايير الجمال. فشنو هو داك اللون اللي خص يكون عندك باش تسمى جميل؟ يعني خاصه انا كنشوف هذا الشيء يعني بزاف كنشوفه في كوريا مثلا. في كوريا بحال قلتي في كوريا، ماشي حتى في كوريا، حتى في الدول الاسيويه، الصين اليابان وكوريا بزاف، حتى الافريقيه للاسف باقي كيشوفوا انه مهم جدا. بيتي يكون عندك تكوني ناجحه في الحياه ديالك، خص يكون اللون ديالك ابيض. يعني كل ما كنتي بيضاء كل ما كنتي سنو وايت، كل ما كنتي زوينه كل ما كنتي عايشه بخير. هو احنا بعيدا على حيت كاين اللي كيقول لك باللي ماشي كاين اللي غايقول لك باللي راه دي عنصريه، ولكن الا جينا نشوفوا راه كاين معايير الجمال كيقولوا لك خص اللون. مثلا في كوريا، في اليابان، في الصين ضروري خص تكون البشره ديالك بيضاء، ضروري. داكشي علاش كنلقاو باللي هما كيستعملوا بزاف كريمات تبيض البشره. هو ماشي ما بقاش حتى باقي ولات حتى دابا في افريقيا ولا افارقه كيشريو باش انهم يبيضوا ما امكن من البشره ديالهم. مثلا في السودان في السودان راه كاينين. مثلا شفنا واحد الروبورتاج نقدر نحطوه في الديسكريبسيون، كيقولوا باللي البنات كيمشيو كيشريو شي حوايج، يعني شي ادويه ولا شي برودويات
كيديروهم الوجه ديالهم باش يبيضوا، وفي الاخير يا اما كيمرضوا بسرطان الجلد ولا يا اما كيتشوه الوجه ديالهم ولا وما كيستافدوا والو. يعني مثلا السودان بحال الا قلتي من قبل كانوا كيفضلوا المراه اللي تكون سمراء بزاف. كل ما كنتي سمراء كل ما كنتي زوينه. عندهم كاع اغاني كيتصلوا بس ولكن بحال قلتي ملي دخل عليهم ما نقولوش المجتمع الاسلامي ولكن العرب يعني ولاو كيفضلوا حتى هما انهم كيقولوا مادام اننا حنا دابا كنهضروا بالعربيه وعرب كنعتبرهم العرب كنعتبرهم العرب يعني بحال قلتي يكتسبوا حتى ديك الثقافه ديال ان المراه خصها تكون بيضاء، على العلم ان المراه في القديم عند العرب كانت المراه هي المراه زعما الجميله هي المراه السمراء اللي عندها البشره حمضيه ولا سمراء زوينه. يعني ما كانوش كيفضلوا ان المراه تكون بيضاء. ولكن بينا حنا نعرفوا اشنا هو المسبب ديال هذا اللون، يعني اشنا هو المسبب ديال الاختلاف ديال هاد الالوان. هي زعما بحال قلتي السبب علاش كل حيت ولا واحد والاختلاف ديال كيجينا بعض المرات سؤال مثلا علاش كل واحد عنده لون مختلف، علاش كلنا ما نكونوش بيضين، علاش كلنا ما نكونوش سمرين، علاش يعني في الليسي يمكن انا ما اذكر قرينا على واحد الحاجه سميتها الميلانين. هذا الميلانين هو واحد الهرمون اللي كيتحكم في اللون ديال الجسد، لون البشره، لون الشعر، اللون كيتحكم في اللون في الجسد. المهم هذا الميلانين هو واحد الصبغه اللي كتفرزها لينا ولا كتنتجها واحد الخلايا اللي سميتهم الخلايا الصباغيه وكنقولوا لهم حتى الخلايا الطلائيه. هذا الميلانين كيعطي اللون واحد اللون معين للجلد، للشعر، للعيون، وكاينين 3 الانواع منه. النوع الاول اللي هو الميلانين السوي، هذا النوع كيعطي اللون للبشره والشعر. كاين النوع الثاني اللي هو الفيوميلانين كيعطي اللون الوردي للشفاه وشي بلايص اخرين. وكاين الميلانين العصبي، هذا كيعطي الوان الاجزاء داخليه من الجسم، يعني كيعطي اللون الاعضاء ديالنا في الداخل والاجزاء ديال الجسم من الداخل. الناس كلهم عندهم نفس العدد من الخلايا الميلانينيه تقريبا، كلنا عندنا نفس العدد، ولكن الفرق بيناتنا هو الكميه ديال الميلانين اللي كتنتج، يعني كتختلف من شخص لآخر. والجينات ديالنا هما اللي كيحددوا نوع الميلانين ديالنا، يعني كل واحد النوع ديال الميلانين اللي كيكون عنده. الفيوميلانين كيكون بزاف عند هادوك اللي البشره ديالهم فاتحه، البشره ديالهم بيضاء. اما اليوميلانين كيكون عند هادوك اللي البشره ديالهم غامقه او داكنه. وكل ما زادت الكميه ديالو يعني ديال الميلانين كل ما زادت الدكانه ديال الشخص ولا الدكانه ديال البشره، كل ما زعما ولات البشره ديالو داكنه. غنهضروا على واحد الحاجه اللي هي الاشعه فوق البنفسجيه. حنا كنعرفوا بلي الاشعه اللي كتجينا من الشمس راه ماشي كلها مفيده، يعني كاينه واحد الحاجه سميتها الاشعه فوق البنفسجيه، الطاقه ديالها كتكون عاليه بزاف ومرتفعه لدرجه انها كتخترق، يعني تقدر تخترق الجسم ديال الانسان وكتخترق الخلايا ديال الانسان. وهاد الاشعه البنفسجيه الى اخترقت الجسم ديال الانسان فكتدمر الحمض النووي ديال الخلايا الجلديه. اللي كيحمينا من ديك الاشعه الفوق بنفسجيه اللي يقدر مثلا الا دمرت الحمض النووي ديال الخلايا الجلديه فهاد الشيء كيؤدي الى مرض السرطان، سرطان الجلد. اللي كيحمينا من هاد الاشعه هو الميلانين. اش كيدير؟ هو كيشكل واحد الحاجه سميتها الغطاء فوق النووي، كيحميه هو الخليه بحال اللي قلتو على شكل مظله، كيمتص ديك الاشعه فوق البنفسجيه. وملي كتكون هاد العمليه كيتنتج بزاف في الميلانين وكتولي داكشي علاش كتولي البشره ديالنا داكنه. مثلا ابسط مثال هو ملي كنلبسوا الزيف وكتكون الشمس كتلقاي داك الوجه اللي البلاصه اللي ما مخبيهاش الزيف اغمق من البلاصه اللي ما هذيك، يعني البلاصه اللي كتشوفها بزاف اللي كتشوفها بزاف الشمس راه كتولي داكنه، والبلاصه اللي كتكون مخبيه بالزيف راه كتكون بيضاء.
المهم كاينه واحد الانثروبولوجيست سميتها نينا جابلونسكي دارت بحث على تطور لون البشره لدى الانسان. لقات باللي المناطق اللي قريبه من خط الاستواء كتعرض للاشعه فوق البنفسجيه بكثره. داكشي علاش كنلقاو دوك الناس اللي عايشين في دوك البلايص البشره ديالهم كتكون داكنه وكيكونوا سمرين، حيت بمجرد ملي كيتعرضوا للاشعه الخلايا الصباغيه كتنتج الميلانين بكثره. داكشي علاش كتولي لون البشره داكنه. فاللي يعني هذا السبب الرئيسي علاش اللون ديال البشره ديال الانسان كيولي اسمر ولا كيولي داكن. ولكن زعما راه الا جينا راه ماشي كلشي الاشعه فوق البنفسجيه مضره. مثلا كاينه واحد الاشعه فوق البنفسجيه سميتها بي، يعني اليو في بي. هاد النوع مهم جدا لصنع الفيتامين دي. ملي كنقولوا مثلا اشنو هو الفيتامين اللي كناخذوه من الشمس كنقولوا الفيتامين دي، فهاد اليو في بي هي اللي كتمدنا بداك الفيتامين. وهذا الفيتامين هو اللي كيمتص الكالسيوم من الماكله في الجهاز الهضمي في الجهاز الهضمي وكيديه للجسم الانسان. الا كان عندك واحد النقص في هذا الفيتامين اكيد غيكون نقص عندك في امتصاص الكالسيوم. داكشي علاش باش تبقى نسبه الكالسيوم في الدم ثابته ومقاده كيتستعمل الكالسيوم اللي في العظام. وملي كيتستعمل داك الكالسيوم اللي في العظام راه كيتقاضى، يعني كتوصل واحد المده ما كيبقاش عندك الكالسيوم. داكشي علاش كيقولوا الناس باللي عندنا مثلا هشاشه العظام. كتسمع ملي كيكون عندك نقص في الكالسيوم كتكون عندك واحد الحاجه سميتها هشاشه العظام. داكشي علاش الاشخاص اللي عندهم مثلا بشره داكنه ملي كيعيشوا في شي بلاصه لا تتعرض للاشعه فوق البنفسجيه ما كتكونش فيها بزاف الشمس كيكون صعيب عليهم ينتجوا الفيتامين دي. داكشي علاش كيقولوا ليهم خصكم مثلا تاكلوا اغذيه اللي فيهم داك الفيتامين، كياكلوا المهم كاين الحوايج اللي فيهم داك الفيتامين دي باش ما يكونش عندهم داك النقص. مثلا الاشخاص اللي عندهم بشره بيضاء وكيعيشوا في بلايص اللي عندهم فيها الاشعه اللي كتعرض للاشعه فوق البنفسجيه بزاف كيكونوا معرضين بزاف للسرطان ملي ما كياخذوش الاحتياطات ديالهم، بحال مثلا دير واقي الشمس اللي هو الحل المناسب باش للحمايه من اشعه الشمس. وهذا هو السبب علاش عندنا لون البشره مختلف، يعني فقط لحمايتنا وفقط يعني من مصلحتنا انه يكون كل واحد عنده لون بشره مختلف. مثلا يقدر شي واحد يقول باللي علاش كنلقاو باللي الناس عندهم بشره سوداء كيتولدوا في دول اخرى، يعني في الدول اللي ما كتكونش فيهم الاشعه ما تكونش فيها الاشعه فوق بنفسجيه بزاف. ولكن راه حنا مثلا من قبل كانوا الناس يعني كل واحد كاين في واحد البلاصه في العالم، ولكن من بعد بنادم كيتحرك، يعني بنادم كينتقل من بلاصه لبلاصه، يعني تحولوا من واحد البلاصه لبلاصه اخرى. داكشي علاش كنلقاو ذوي البشره الداكنه في دول اللي ما كتعرضش الاشعه فوق بنفسجيه بزاف والعكس صحيح. ولكن هادشي الانسان ما بغاش يفهمه. وحتى ولينا كنشوفوا دابا مثلا في امريكا مثلا في الدول الاخرين الاوروبيه مثلا كتشوف في الوالدين واخا هما البشره تاعهم داكنه ولكن ملي كيولدوا كيكون داك الولد عنده البشره شويه فاتحه، يعني نظرا للظروف باش ان داك الشخص كي قلتي يتكيف مع داك الظروف ديال داك البلد. وحتى البيوتي اندستري هذه كتلعب دور كبير في هذا المشكل اللي زعما في هذا التمييز اللي كاين ما بين ذوي البشره السوداء وذوي البشره البيضاء. مثلا كتلقاي انا كنشوف هذه الاشهارات بزاف في الهند، الاشهارات ديال تفتيح البشره. كاين واحد الاشهار داروا شاروخان باش انك تعجب البنت خصك تكون هكا البرودوي هذا وتكون بيض باش تكون بيض باش تعجبها. وكيهزوا حتى البنت مثلا كيهزوا وحده سميمره، ماشي سميمره بحال اللي قلتي كيديروا لوجهها شي حاجه حتى كتكون البشره داكينه شويه ولا حمضيه، وملي كدير داك البرودوي كيبينوا لك المراحل اللي كيدوز منها حتى كيولي بيض كيشعل. هو في الحقيقه
راه هذيك البنت راه اصلا بيضاء البشره من الاصل، ماشي بهذاك البرودوي باش ولات بيضاء. مثلا قال لك في واحد داروا واحد الحمله على شركه يونيليفر. المهم هذه الشركه في العلامه التجاريه ديالها، العلامه ديالها كتقول فيها بيضاء ورائعه، يعني خاصها تكون بيضاء باش تكون رائعه. وداروا عليها حمله وبدلاتها، يعني بدلات هذيك عبارات تفتيح وتبييض، بدلوها وداروا فيها متوهجه ورائعه. المهم كاينه واحد الاحصائيه في 2019 في الهند قال لك باللي نص تاع سكين كير برودكتس كانت عباره على كريمات لتبييض البشره، وقال لك تبلغ قيمتها 450 مليون دولار. يعني نص تاع هادوك لي برودوي اللي ديال العنايه بالبشره كانوا عباره على كريمات لتبييض البشره. ففي الهند، حيت مثلا الهند انا كنشوف بلي كيشوفوا الممثلين كيكونوا بيضين وهما ما عارفينش بلي هذوك الممثلين اصلا ما عايشينش هنا، ما عايشينش في الهند، والديهم نص نص. يعني ماشي يعني كتلقاي كتلقيهم اغلبيه عايشين في انجلند ولا امريكان ولا شي بعض المرات كتلقاهم ماشي كاع هنود. بحال واحد المغربيه كانت عايشه في كندا ومشات لبوليوود. ما فتحي نورا فتحي ما سميتها واش مغربيه؟ اي مغربيه راقصه. ولكن حتى كتمثل دابا في الافلام. هي نورا فتحي. بحال دابا يعني واخا كتشوفيها تقولي هنديه ولكن لا هي ماشي هنديه. ولكن بحال قلتي عندها هذوك البيوتي ستاندرز اللي بغاو في الهند. فمثلا هما الهند حتى هما كيقولوا ان الشكل تاعهم ما عندهم الشكل داك الشكل ضروري، الشكل ديال الساعه رمليه ولكن رقيقه بحال ديال كوريا. وقلنا بلي هادشي ديال اللون بحال قلتي ماشي فقط غير في البيوتي اندستري ولكن تاريخيا، يعني هادشي من قديم من العهد ديال الاستعمارات، من عهد العبوديه الا بينا نقولوا. واخا هادشي شويه حساس، هذا الموضوع حساس شويه، ولكن قال لك الانسان يتحيزون لما يشبههم ويحترمون من يفوقهم قوه. هذه كاينه مثلا هذوك الناس اللي البشره ديالهم بيضاء هما اللي متفوقين. داكشي علاش مثلا ملي كان الناس اللي البشره ديالهم بيضاء والبشره ديالهم فاتحه هما اللي كنشوفهم متقدمين في هذا الوقت فعلا. داكشي علاش معايير الجمال ديالهم هما اللي سائدين في هذا العالم، هما اللي كاينين. مثلا الا مشينا كاين واحد الكتاب سميتو كتاب الجواري، الا قريتوه غتلقاو باللي العرب في ديك المده في العصر العباسي كيفضلوا دوك الجواري اللي عندهم البشره حنطيه ولا سمراء. المهم حيت كانوا في داك الوقت هما اللي متقدمين ومتفوقين، وداك الشيء علاش كيقدسوا المعايير ديال الجمال ديالهم وكيقدسوا الجمال ديالهم واللون البشره ديالهم. حتى في اسيا فكانوا في واحد المده ما كانوش متقدمين، ما كانوش متفوقين، فكان بحال قلتي بحال كيما كيوقع دابا لذوي البشره الداكنه كانوا كيكرهوهم، كانوا كيكرهوا داك اللون ديال البشره ديالهم الشاحبه. وملي تقدموا حتى هما فرضوا المعايير ديال الجمال ديالهم، فرضوا اللون ديال البشره ديالهم. داكشي علاش مثلا لنفرض ان الدول الافريقيه ولا الدول اللي فيهم ذوي البشره الداكنه كانوا متفوقين ومتقدمين، فاكيد ان اللون ديال البشره ديالهم هو اللي غيكون غيكون عنده قيمه، هو غيفرض راسو. يعني هادشي هذا هو يمكن السبب الثاني. واخا ما بقاتش العبوديه دابا ولكن صافي خلات داك الاثار في بنادم، خلى بنادم كيقول باللي هذا اللي البشره ديالو هكا، يعني في القديم راه كانوا غير عبيد. داكشي علاش كيبخسوا من القيمه ديالهم وكينزلوا من القيمه ديالهم. وكاينه واحد الحاجه اخرى اللي هي عيب الرجل الابيض او نظريه عيب الرجل الابيض. هاد النظريه كانت في اوروبا في القرن 19. اشنو داروا الدول الاوروبيه اللي كانوا مستعمرين ديك الساعات افريقيا مثلا؟
انا ملي شرح علينا واحد المره الاستاذ ما عرفت فين، يمكن الكوليج ولا الليسي، قال لنا باللي كانت فرنسا كتعتبر راسها باللي نزلت على شكل ملاك ابيض باش يحرر دوك الناس مثلا اللي في افريقيا، يحررهم من داك الجهل والتوحش، حيت كانوا كيعتبروا الافارقه باللي هما متوحشين همجيين ماشي متحضرين، وداكشي علاش هما استعمروهم باش يحرروهم من داكشي وباش يحضروهم ويخرجوهم من دوك الظلمات اللي كيقولوا، حيت كانوا كيعتبروا باللي هادوك اللي البشره ديالهم ذكينه هم اجناس دنيا. فالدول الاوروبيه ديك الساعات كانت خدات هاد العذر باش تستعمر دوك الدول. وتا واحد الحاجه اخرى كيقولوا باللي علاش كيفضلوا اللون الابيض، حيت اللون الاسود زعما كيقولوا علاش هادوك عندهم اللون البشره ديالهم سوداء، حيت هما كيخدموا في الحقول وكيخدموا تحت الشمس، كيديروا دوك الاشغال المتعبه، وهادوك اللي البشره ديالهم بيضاء فهما من الطبقه البرجوازيه، كيكونوا غير في الديور ديالهم ولا في القصور ديالهم، داكشي علاش ما كتوصلهمش الشمس. وثالث معيار من معايير الجمال اللي هو الوجه او ملامح الوجه. هو صراحه نقدروا نقولوا تقريبا المعايير ديال ملامح الوجه متشابهين. يعني مثلا خص يكون عندك عينين كبار واسعين، ماشي كبار، يكون عندك عينين كبار، يكون عندك نيف صغير، فم بحال الورد ولا ما عرفتش شي حاجه بحال هكا، قال لك روز باد ليبس. اييه خص يكون عندك الوجه بحال ديال باربي، خصوصا في كوريا. بالنسبه للعرب كيقولوا لك خص يكون عندك العيون بحال الغزال واسعين، وعندك الشفوره، عندك الحاجبين عريضين زعما وكتيفين ومرسومين بشكل طبيعي، ورموش العيون يكونوا كتيفين. هما نفس معايير الجمال. النيف يكون صغير تقريبا نفس حتى المعايير الاوروبيه نفس الحاجه. كيفضلوا حتى هما يكون عندك النيف صغير. يعني خصك يكون عندك هاد المعايير هادو. كل ما كانوا عندك بزاف ديال هاد المعايير كل ما كتسمي راكي زوينه. ولا ما كانوش عندك يا اختي شنت الا ما كانش فاهمه ديال التشبيه. الا ما كانوش عندك كاين عندك جوج حلول، يا اما تقبلي راسك ولا تقبل راسك بالنسبه للرجل حتى هو كيما انت ولا كيما انت، يا اما تلتجئ لعمليه تجميل. افضل حاجه الانسان يتقبل راسو، لان الا كلشي دار العمليه، كلشي عنده نفس صغير، عنده عين كبار، عنده السنافير ما كيتشابهوا بحال هكا. مثلا كتشوفوهم في كوريا كيديروا عمليات تجميل لوجههم، ما كتقدريش تفرقي، راه كيديروا نفس الوجه. بيدير عمليه تجميل بيتي هذا الوجه، زيد ندير لك الوجه، يكون عندك وجه صغير. مثلا في كوريا هما كيقول لك خص يكون عندك وجه صغير، يكون عندك داك الدقن على شكل في الجفون مزدوجه. يعني كتلقيهم كيتشابهوا نفس الحاجه. حتى واحد كاينه واحد القصه ديال شي 3 البنات وقيله ولا شي بنات من الشينوا، هي قصه ديما كتعاود، ولكن هذه دارت البث شحال هذه صوروهم داروا عمليه تجميل. من بعد ملي بغاو يرجعوا للبلاد ديالهم ما قدروش انهم يتعرفوا عليهم في المطار بسبب انهم ماشي هما اللي كاينين في الصوره، ماشي هما اللي كاينين في لاكارت ديالهم، حيت اصلا مازال ما تقادش وجههم. اول حاجه دايرين داك وكان الوجوه ديالهم كانوا منتفخه، وجوه منتفخه، وحصلوا تماك مشاو وقلبوا داكشي عاد وكاين حتى واحد التريند شحال هادي كان ديك الساعه وقيله ديال الفلبينيين. كتلقيهم مثلا واو كيوري لك تصويرته هكا واو هادي ولا هذا، كتلقيه بيض يدي راسها صغير كلشي، ومن بعد كتبدا تحيد لك المكياج وكتحيد لك داك السكوتش وكتحيد لك صراحه كتوري لك وجهها الحقيقي. صراحه انا ما عارفاش ماشي كنقول باللي ما يمكنش ورا داكشي كيبينوا شي وجه راه ما يمكنش داك الوجه تبدليه بالهذاك ميك اب. اختي ميك اب يديرها مثلا تيديروا شي سكوتشات شي دوك السكوتشات انا شفتهم. ومثلا التريند اللي يلاه داز
هاد الايام حنا متبعين التريندات. ديال واحد شاب فيتنامي اللي بدل راسو كله، بحال اللي قلتي هز راسو وحط راس اخر. قال لك السبب كان انه في العمر ديال 26 عام. قال لك السبب كان مشى يدوز مقابله وظيفيه، ولكن داك الراجل اللي تلاقى معاه ضحك عليه وضحك على الوجه ديالو. داكشي علاش دار يمكن 9 ديال عمليات تجميل. المهم قال لك باللي خسر اكثر من 17,000 دولار على الوجه ديالو باش يبدلو، وفعلا تبدل. بحال راه ما يمكنش، كتقول ما يمكنش هذا هو هذا الشخص اللي في هذه التصويره. باش تعرفي عاوتاني البريتي بريفيليج اللي غادي نهضروا عليها من بعد. كيقولوا باللي كوريا بما ان معايير الجمال عندهم صارمه، فكتعتبر عاصمه عمليات التجميل في العالم. بالنسبه لهم مثلا البنت الا نجحت في الباك، حتى الدري الا نجحوا في الباك مثلا الاولاد، هما الا بغيتي تعطي لهم كادو اعطي لهم الفلوس باش يمشيو يديروا عمليات تجميل الجفون ديالهم، باش انهم باللي يطلعوا للكوليدج ولا اليونيفرسيتي تكون عندهم يعني واحد الثقه في النفس. يعني راه انا عينيا واسعين. المهم كيعطيوهم كادو على شكل عمليه تجميل. قال لك مثلا في غانغنام هو واحد بحال قلتي مدينه بلاصه في سيول. بلاصه في سيول. قال لك كاين فيها ما يقارب 500 مركز تجميل اللي كيديروا فيهم عمليه تجميل. كاينه وحده سميتها ترودي بونومي. المهم هي كوزميتيك كونسلتنت في واحد العياده ديال التجميل في امريكا. عطات الاثمنه ديال عمليات تجميل ديال 2020. عطات الاثمنه ديال اللي كيكونوا في ديك العياده. قالت لك بالليل هذيك عمليات اش كيقولوا ليها عمليات الجفون المزدوجه كتوصل 4675 دولار. مثلا الى جينا ديال تكبير الصدر قالت لك وصلت ولا كتوصل 6500 دولار، ونفس الثمن تقريبا في كوريا يعني نفس الثمن. وواحد الحاجه اخرى قال لك بالنسبه لهذيك ديال 3 الصينيات ملي هضرتي عليهم تفكرت واحد الحاجه. قال لك باللي 20,000 صينيه كيتوجهوا سنويا الى كوريا الجنوبيه باش يديروا عمليات تجميل. بحيث ان 2011 الجمعيه الدوليه لجراحه التجميل قالت باللي تم اجراء ما يقارب من 650,000 عمليه تجميل في كوريا الجنوبيه في ذاك العام في 2011. يعني علم الله فهذا دابا راه غيكونوا تزادوا بزاف. مثلا الا شفتي في الكوريات اش كيبان لك وجههم البشره ديالهم صافيه بدون مسام. صافيه يعني بدون مسام يعني صافيه. ما عرفت انا هذوك اللي كنشوف كلهم ما عندهمش المسام نهائيا، ما عندهمش. كتلقى وجهها زلق صافي وجه صافي. فحتى هما هادشي ضروري الا بغيتي تكون تعتبر زوين في كوريا. وحتى مثلا بالنسبه للشعر خصو يكون شعر لامع ستريت ولامع، خصو يكون ويف. شكرا على حسن الاستماع ديالكم. ما تنساوش تابعونا على الانستغرام، وإلا كنتو كتسمعوا لينا من يوتيوب ما تنساوش ديروا سبسكرايب وكومنت، وإلا كنتو كتابعونا على تطبيقات البودكاست الاخرى ما تنساوش تخليو لينا آراءكم وانتقاداتكم.